شتوية. مصاري؟ ما بعرف، بس كنت كتير خاف من سانتا فما في شي specific. إذا بحق لي بأمنية وحدة، بتمنى يمكن كل أصحابي وعائلتي اللي برا يكونوا هون على العيد. لا، عملوا بس ما حطوني معهم. إذا كنت معهم بال Secret Santa، بحس بترا. السهرة هالسنة باسطنبول. نتيجة الانتخابات صراحة بالجنوب. نتيجة الانتخابات بالجنوب. رسالتي للبنان إنه قادر يكون عم يطلع من يلي عم نقطع فيه بإرادة شعبية وإرادة سياسية، وعلى أمل إنه على ركام هالأزمة نكون عم نبني شيء أفضل لكل الأجيال يلي جاية. أهداف السنة الجديدة حضرتهم كلهم أصلاً. sport أكتر، تنس أكتر، يوغا، كيك بوكسينج، في 10 كيلو بدنا نشيلهم للسنة اللي جاي، commitment وإني ضل بلبنان.